كوفرينا هنا. مصطفى لاباس؟ عينيا ماكش تشوف والو. ال bilan بقينا غير 8. هيا الخوة، هيا عاونوني. سم الارزاق نعم جديد. احنا ربحنا الالمان، هم داروا بينا الجيرة وطيشونا. الحمد ربي راه رجعوا بك مرسوات البلاد. الحمد لله على كل حال. شوف قاسي، شوف بلادنا شحال شابه. ها سخون حال اليوم. سخون، ما راكش في l'Europe. هاي الله الله يا مصطفى. انا سي قاسي. صباح مصطفى. مالا نتلاقاو في حرب واحدة أخرى. D'accord. قاسي، عليه ما تجيش معايا؟ وين؟ وين نجي معاك؟ الوراس، tout en majuscule. الوراس؟ الوراس الشامخ، تاكل العيش، طعام، الرفيس، حتى وين تجيب صحتك. وبلاد قبيل العالية، الوراس وين؟ اسمع، راك تشوف الجبال، تطلع مع العلالي، تبع الجبال، تلحق الجرجرة، تزيد شوي تلقى الوراس. هو لازمني ندخل. في الأمان. في الأمان. تهلا في روحك قاسي، تهلا في روحك. اوه إيه. نوي الزوج تاي بالنعناع ماشي كيما تاع البارح. ياك اخويا. لاباس. واش الحال؟ الحمد لله، نحمد ربي. صح النوي صح. الكراك تشوف مرة بالمسافرين شويه، الناس باك جايبين قش يوزن قد هنا. كون جينا نسلكوا على القش خير ما نسلكوا على المسافرين. لا لا عمر خويا، ساعدوا الناس، ساعدوا الناس. انا ما نطولش. روح. ربي يعاونك. عندي اجتماع في الحزب. السلام عليكم. الصح. اه. واش درت في القضية تاع البرية تاع البارح؟ راني خايف لها كيما الكار هاد اليومين. ما تقلقش روحك، اقضي صوالحك، المشكلة هذا نحلو من بعد. سلام. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. ربي يقبل. انه منكم صالح الاعمال. وش بيك طولت يا سي مصطفى؟ سمحي لي سفرتك، اجتماع في الحزب وتاخرنا. معليش، ربي يعينك. هيا بسم الله. بسم الله. شكون؟ عمر. ادخل. السلام عليكم. السلام.